السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الفيديو ده بيتكلم على أداة من أدوات القياس البسيطة جدا لكن المهمة جدا، اللي هي تم اللجوء ليها في حالة عدم آه، إمكانية استخدام أي أداة من أدوات القياس الأخرى، زي البوكليز، زي الميكروميتر، زي الأدمة ذات الأعماق. مفيش، هو ده الوحيد، ده له شغله المنفرد بيه لوحده. ايه ده بقى؟ اسمه ايه؟ زي ما احنا شايفين كده، اسمه الفيلر جيج، او ورق قياس الفيلر، او بعض الناس بتقولك مطوة الفيلر. ايه فيلر؟ فيلر عشان هو دايما فيلر يعني حشو، بنقيس بيه الجاب او الخلوص او المسافة ما بين جزئين جسمين، ولما يكون صغير قوي فبنسميه الحشو اللي ما بينهم. عشان كده هتلاقي الورق بتاعه بيبتدي من اول 3 من 100، 4 من 100، 5 من 100، 6 من 100، 7 من 100، 8 من 100. ده كله كسر من 100 لحد ايه؟ لحد الملي. طيب لو بصينا في منه على اليمين كده هتلاقي في ورقة عندنا اهو بيبتدي من أول ورقة من تحت 5 من 100، اللي هي 2 من 1000 من البوصة، يبقى في بالملي وفي بالبوصة. زي ما احنا شايفين اهو شكل تاني لشكل الورق. يعني هنا مثلا بادي، زي ما احنا هو مش بادي، لكن الورقة اللي واضحة قدامنا 7 من 100، 8 من 100، قبليها 6 من 100، 4 من 100، 5 من 100. طيب منه أشكال كتير قوي. أول حاجة في الخامة، في حديد كربون ستيل أو ستانلس ستيل، وفي بعض الموديلات في منها حاجات بوليمر بلاستكس. طيب حاجة تانية، الطول ده مختلف، ممكن تلاقي 10، 15 لحد 20 سنتي كمان طول. طيب عدد الورق بيختلف. الورق اللي موجود جوه بقيمه، في بعض الفيلر العادية كلها بتبتدي من أول 5 من 100، لكن في حاجات خاصة أوي بتبتدي من 3 من 100. في عدل وفي منحني واخد زاوية قايمة شوية، في منه بالملي وفي منه بالبوصة، في كده وفي كده. كل ده بيعتمد على ايه؟ على استخدامك انت عايز ايه. لو قدامنا جزئين اهو زي ما احنا شايفين، عايز اتاكد اولا لما اكون عايز عندي جزئين حاططهم على بعض وعايز اتاكد ان مفيش ما بينهم فراغ، مطلوب ان ما يبقاش في فراغ. اتشيك على الموضوع ده ازاي؟ بالفيلر جيج، اجيب اصغر ورقه فيلر جيج متاحه، اللي هي سواء 2 من 100، 3 من 100 او 5 من 100، واحاول ادخلها زي الورقه اللي قدامنا كده. لو عدت يبقى في خلوص، قيمته كام؟ افضل اتاكد، اعرف اغير الورق لحد ما اعرف هو كام بالظبط. طب لو ما عدتش يبقى الخلوص اقل من القيمه دي. هو لو مطابق للستاندر خلاص قبلناه. هل يمكن قياس المسافه دي بالبوكليز؟ لا. هل يمكن قياسها بالميكروميتر؟ لا. فاكرين لما كنا بنشحط البيرنج اللي على جلبه مشقوقه، اللي هو الادابتور سليف، جلبه مسلوبه، كنا بنقيس خلوص البيرنج قبل التركيب ونقيسه بعد التركيب، وعشان نعرف احنا ربطنا قد ايه، بحيث ان احنا ما نقفلش الخلوص بتاع البلي او يكون سايب على العمود فيفك. بنعملها بالايه؟ بالفيلر جيج. طيب اللي قدامنا ده بيستون، وعليه بيستون رينج اللي هي بالبلدي كده اسمها الشنابر. الشمبر ده بينام في جروف في مجرى، لما نيجي نقيس خلوص الشمبر مع المجرى ده بنقيسه بالفيلر جيج. طيب لما نيجي ناخد نفس الشمبر ده نحطه في الشميز اللي جوه الموتور بلوك، الانجن بلوك، بنقيس الخلوص بتاعه بايه؟ بالفيلر جيج. تظبيط التكيهات بالفيلر جيج. طيب كل العربيات فيها بوجيه، البوجيه ده بكل بوجيه في عربيه معينه بيبقى له خلوص عشان يعمل السبارك عنده، يدينا سبارك مظبوطه للمواصفات العربيه دي. بنقيسه ايه؟ بالفيلر جيج، ونقدر نظبطه كمان بالفيلر جيج. فالفيلر جيج اقدر استخدمه ان اقيس بيه خلوص حقيقي موجود، او ان احطه واظبط عليه الخلوص، يعني اظبط الخلوص يبقى على القيمه اللي انا حطيتها دي، وكانه جلبة مسافه. لو عندي حاجه بتلف زي المروحه اللي قدامنا دي والجسم عايز اقيس الخلوص ما بينهم، وده صعب قوي باي وسيله، يبقى ايه؟ بالفيلر جيج. هتقولي طب انا ممكن اقيس الاوتر قطر المروحه واقيس قطر الجسم واخصمهم من بعض. اي بس ميزه الفيلر جيج ان بعمل الكلام ده من غير ما افك، لكن عشان اقيس بالميكروميتر او البوكليز داخلي وخارجي واخصم لازم افك. اي جسمين ما بينهم خلوص صغير جدا عايز اقيسه او عايز اظبطه على الخلوص ده بالفيلر جيج. فاكرين الفيديوهات بتاعه مضخة الترسية اللي شرحناها قبل كده والتشيكات اللي عليها؟ كنا بنقيس خلوص الترس مع الجسم المضخم على الكيسنج بالفيلر جيج، او نقيس ما بين الترس والترس الداخلي وخارجي بالفيلر جيج. كذلك في المضخة الريشية الفين بامب كنا بنقيس خلوص الريشة مع الجسم كيسنج بالفيلر جيج، او خلوص الريشة مع
الروتور نفسه بالفيلر جيج برضو. اي جسمين عايز اقيس ما بينهم خلوص ضيق جدا زي ترسين مثلا بالفيلر جيج. فاكرين الالاينمنت؟ دورة الالاينمنت نرجعها. كنا بنقيس الاينمنت ونقدر نظبطه ما بين سواء راديال او اكسيال، اللي هو في الزاوي او التوازي بالفيلر جيج. السوفت فوت بقى من اهم استخدامات الفيلر جيج في الالاينمنت. السوفت فوت انا دايما بحب اعمل السوفت فوت بالفيلر مش بالساعه، لان الفيلر ادق. ممكن تبقى الرجل عندك واخده زاويه مش مسطحه، فلما تقيس بالساعه تديك قرايات مضلله. بص على الرجل اللي قدامنا دي كمثال. اول فيلر جيج اهو في ركن مدي 5%، التاني 5%، ركن تاني 6%، ركن 2%. يبقى الرجل ده ممكن تبقى مش عادله فعلا. يبقى مين اصدق؟ الفيلر جيج. ونشوفكم ان شاء الله في فيديو تاني مع حاجه جديده.